السلام عليكم الاخوان، اليوم جبنا لكم واحد الشقة كاينه في la Ville Verte بوسكوره. غنحاولوا نشوفوها، نشوفوا المميزات ديالها، شنو فيها، الثمن، les détails، وفي الاخر نخليكم ان شاء الله ال contact ديال المالك وكونتاكتوه الى عجباتكم وعطيونا الراي ديالكم واش الثمن مناسب ماشي مناسب. اول حاجة غنحاولوا نبداو بها هي l'emplacement ديال l'appartement. كما كتشوفوا، l'appartement هي هادي بالصفر، voilà. اللي كيعرف la Ville Verte بوسكورة راه كاين الغولف Casablanca Golf Club هو هذا، voilà. كاين l'école internationale de Casablanca، هادي l'autoroute، كاين حداها Carrefour Market Ville Verte، lycée français، voilà. كاين عاوتاني zone je pense industrielle ديال، non، zone fitness de بوسكورة و بوسكورة Parc. Voilà، هادو هما الاهم، زعما اهم حوايج كاينين في les alentours ديال l'appartement. ها هي عاوتاني الغابة ديال بوسكورة، voilà هي هادي. هاد المسافات كاملين راه ما كيفوتوش واحد الكيلومتر، كيلومتر ونص، زعما اللي مش دايرين ب l'appartement، d'accord. نشوفو واحد la vision 3D، voilà. هاد l'appartement ديالنا هي اللي بالصفر، voilà هي هادي. المهم راكم عرفتو، اللي كيعرفها دايرة l'autoroute ديال اكادير، اللي كيعرف هنا l'entourage راه غيعرف l'appartement، d'accord. ندوزو دابا نشوفو d'accord. Voilà، ها هي l'appartement. نبداو بال métrage، 248 mètres carrés، فيها 8 pièces، 3 chambres، 3 salles de bain، d'accord. ال prix هي 3 المليون ديال الدرهم و 350 الف. Voilà، هذا هو ال prix ديال l'appartement. قبل ما نشوفو les photos ديال l'appartement، نحاولو نشوفو زعما des informations على l'appartement. ال métrage شفناه وداكشي، d'accord. La résidence هي La Palmeraie à Ville Verte، هادي هي la résidence اللي كاين فيها l'appartement. Voilà، فيها الكراج، فيها l'ascenseur، فيها كلشي، فيها كلشي تقريبا، فيها كلشي sécurisé. المسائل غنشوفو ال détails، voilà، نشوفو les photos. Voilà terrasse، ها هو la piscine، d'accord. Voilà، ها هو ال parc interne اللي كاين في la résidence، terrain ديال ال basket، terrain ديال ال foot. راكم عارفين la résidence fermée كيكون فيها كلشي لداخل، معروفة. Voilà، هي une chambre، voilà. هذا ال couloir اللي كاين في l'appartement، هذا صالون، فيها حتى ال climat centralisée، وفيها trois places كاينين في ال garage. Voilà، ها هو chambre اخرى كبيرة وفيها البالكون كطلع على بحال هكا، فيها داكشي vert، l'espace vert مزيان. Voilà، ها هي une autre vue ديال la chambre، بلاكارات كاينين في الحيط. Voilà، هادي la vue زوينة هادو على ال parc ديال la résidence. Voilà une autre chambre، voilà terrasse، حمام، baignoire، voilà couloir، la cuisine، la hotte، la plaque، les meubles haut، les meubles bas. Voilà. Voilà، هادي هي l'appartement ديالنا. بغيت نفكركم في le prix. Le prix هو هذا، كما قلنا 3 المليون ديال الدرهم و 350 الف درهم. Voilà، غنخلي لكم نمرة التليفون ديال ال contact، جوج ديال النوامر ها هما، حاولوا تسكرينيوهم وكونتاكتيو وخليونا في les commentaires واش تستاهل l'appartement ولا لا. شكرا.